جميعا، أتمنى أنكم تكونوا بخير. أعتقد الأغلب يتفق على حب يوم الجمعة، وأغلبنا عنده طقوسه الخاصة بهذا اليوم. فمن الطقوس اللي تقريبا أغلب أيام الجمعة أسويها اللي هي إني أخبز البريوش، وخبزها بالنسبة لي جدا ممتع. فراح أحط لكم مكونات وطريقة الوصفة في صندوق الوصف إذا حابين تسوونها وتستمتعون في يوم الجمعة. وجت اللحظة المنتظرة. طبعا أنصحكم إذا ودكم تسوون فرنش توست إنكم تسوونه بخبز البريوش، جدا ألذ وفرق عن التوست. جيت الإيكيا هاخذ حاجات غرفتي، هذه مرة حبيتها اللي يحطون فيها النبتة، فهاخذ لي واحدة. كمان جيت عشان أخذ إضاءة كمان للمكتب، فإن شاء الله حسوي الشكل اللي أبغاه. اللمبة اللي أحتاجها مرة عجبتني وينفع الستايل الغرفة حقي ذهبي. أخيرا وصلت، مرة متحمسة على الإضافات الجديدة اللي بحطها على المكتب والنبتة. فالسلة اللي أخذتها عشان النبتة هذه اللي صورتها لكم في البداية. جدا طلعت أنيقة وكمان أعطت جو للمكان. نجي الحين عند اللحظة المنتظرة، أكثر حاجة متحمسة لها. طلعت إضاءة المكتب جميلة جدا وراكبة مع ستايل المكتب، لأن أنا معتمدة الأغراض الذهبية، بس للأسف ما حصلت النور أو اللمبة المناسبة لها، ما كانت متوفرة في إيكيا. لكن إن شاء الله قريبا راح أشتريها. كذا بعد ما خلصت ترتيب الغرفة وحطيت فيها الأغراض الجديدة، قبل كم يوم صلحت جدول الجامعة، فحبيت إني أصلحه بنفسي وأخليه مبهج ومريح العين. فراح أطبع إن شاء الله وبعلقه في لوحة المهام. فأنا مرة مبسوطة بمواد هالترم ومتحمسة لها، فإن شاء الله يكون ترم لطيف وخفيف علينا جميعا، وإن شاء الله يكون ترم مليء بالدرجات الكاملة والعلم والمعرفة.